مرحبا، كيفكم؟ رجع لكم في فيديو جديد على قناة اسلام وباربي. اليوم رايحين نجيب اسلامو مثل ما عودناكم، خليكم معانا مشان نروح نجيبه ونجي. هلا قربت صرفته، ضل لها دقيقتين. شوف الشمس، اللهم صل على النبي. اليوم الشمس نور، امبارح كان مطر واليوم نور. هلا وصلنا عند الجامع. شوفوا هذاك، ديك هي مدرسة اسلام. نستنى العالم هلا كلها بتستنى لاني ضل دقيقتين الصرف، لينصرفوا الاولاد. هلا قربنا نوصل لهاك المدرسة. شوفوا ديك هي. هلا الطلاب بلشوا يطلعوا من هون، ونحن رح ندور على اسلام، وانتو كمان دوروا معنا مشان نلاقيه. رن الجرس تاني وبلشوا الطلاب صاروا يطلعوا. شوف جبنا اسلامو من وين؟ من المدرسة. جبناها من المدرسة، ما صورنا لكم هنيك لأن كانت في عجقة، العالم عم تطبش ببعضها تقول طالعين من سجن. اليوم اسلامو كمان أخذت نجمة وأخذت هاي التفوق، وعطوها كمان الأنسة عطتها EDF وظيفة مشان تكتبها. وظيفة كتبتها بالصف. كتبتيها بالصف؟ شطورة. هلا كلياتهم بدهم يقولوا لك شطورة. هلا الأنسة عملت لي هيك. عملت لك باي؟ ايه لك عملت لي يوم اجيت عملت لي مرحبا. ايه هوش قعد. خوش كان. استمتعتي اليوم بالمدرسة؟ ايه استمتعت كثير ولعبت مع رفقاتي. لا قدرنا نوصل على البيت، اصلا وصلنا. هلا اول ما بتروح على البيت ايش بتساوي؟ بدي اكتب وظايفي. تكتب وظايفة وبدها تبدل وتاكل. اها امي اصلا هلا بالشغل. هلا وصلت وبنقلكم مع السلامة.